Neuwagen، Neuwagen حب يقول سيارة جديده، بصح يمكن هذو ما فيهمش الاسعار. خوتي هذو ندورو عليهم خفيف ظريف باش ما نطولوش برك في صحه. اصبر شو نبداو بهذه Q2، Q2 simple همبل خويا العزيز، ما فيهاش السعر، فيها الورقة بصح ما فيهاش السعر، ما كان لاه نوروها لكم. روح ترولي رولي رولي Neuwagen، طوموبيل جديدة هذا خويا، اقسم بالله تشوفوها قدامكم شحال عريضه، اللهم رزقنا الحلال. صح 299 PS، هذه A6 avant S Line 50 TFS TFSIe، السعر تاعها 68,165 PS. هذه جديدة خوتي 2024 Neuwagen، déjà مكاتبينها Neuwagen، معناتها واحد ما يحكي لك. ها Neuwagen نقرا بالالمانيه neu جديد، شغل كيما الانجليزية new، Wagen هي السياره. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. صح المدفع هذا، روح نشوفوا شوف ذاك ال volant ولات carré يا خويا، ال volant carré حبيبي. اخضر افتح، ما افتحش. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل عليك يا رسول الله. والتفاصيل والتفاصيل والتفاصيل، اللهم ارزقنا الحلال. 80,500 و635، 340 PS، Q4 Sportback 55 e-tron quattro édition S Line، جديدة في ال paquet 2024 يا محمد. اسمع اسمع اخوي، اسمع اسمع الحب حبيبي. وهذه شكون تاع البلاد؟ انا شغل يعرفك مور الباب تاع شكون. المهم نجو لهذه، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. من الاخر 49,990، 150 PS، Audi Q3 وشنو ثاني 2024 جديده، Neuwagen ثاني مكاتبين ما شاء الله تبارك الرحمن. نروح نشوفوا هذه هم دايرين فيها تخفيض خوتي. هذه اللي تشوفوا فيها قدامكم خوتي، هذه Neuwagen طوموبيل جديدة وراهم دايرين فيها تخفيض. التخفيض خطا نطيحوا فيها الله غالب خوتي، ما نعرفش انايا. نروح نشوفوها لقدام. شابه يحبوها النساء بزاف parce que قوية وقادرة وصغيره يقدروا يتحكموا فيها. 29,750 Sonderleasing ب 26. لا هذا ماشي داير تخفيض، non سامحوا لي، كيش الاحمر على باي تخفيض، داير leasing معناتها شغل تكريها عليهم عام عامين، دايرين هاك شغل حتى 26/9/2024 دايرين الكريه. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. ثاني جديدة 95 PS 2024 26,750 A1 Sportback صح. وهذه ثاني شفتها parce que على بالي ثاني هم دايرينها بالاحمر A1، على بالي تخفيض ولا لا كيما الاخرى دايرينها Sonderleasing bis 26 سبتمبر 2024 A1 Sportback 25 95 PS والسومه 27,060 2000. لا اله الا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. قلنا 2024 صح.